الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وبعد. أخي المستمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لن يكون مفاجئا أن يصل إلى الإسلام فنان موهوب وكاتب أريب يوازي ألفونس إيتين دينيه، الذي تزين لوحاته البديعة متاحف أوروبا ومعارضها، شاهدة بذوقه الرفيع الذي توجه بالدخول في الإسلام ونصرته. ألفونس إيتين دينيه ولد في باريس في عام 1861 لأبوين نصرانيين كاثوليكيين، ربياه على حب الدين والتردد على الكنيسة، ليدرس فيما بعد في كلية الفنون الجميلة في باريس. وسرعان ما ظهرت موهبته وغزت أعماله الفنية جدران المعارض، وزاحمت الفنانين الموهوبين في أروقة المتاحف، لتتوالى عليه الأوسمة والجوائز، والتي كان منها الوسام الفضي الذي ناله في المعرض العالمي المقام بباريس في عام 1889 ميلادي. توالي النجاحات في حياة دينيه لم يبدد قلقا كامنا يعترج في جوانحه كلما تأمل في معتقده، ويزداد كلما قلب الفكر في صفحات كتابه المقدس، فمشاعره الفطرية لا تقدر على تقبل فكرة الغفران الكنسي بدم المسيح البريء، كما يرفض عقله الكبير فكرة عصمة البابا، ويتيه في فهم مراده ومراد أتباعه في المسيح: هل هو الله أم ابنه أم هو بشر؟ ويتساءل: كيف يكون المسيح إلها والإنجيل شاهد بعدم معرفته عليه الصلاة والسلام بموعد الساعة، حيث يقول: وأما ذلك اليوم وتلك الساعة فلا يعلم بهما أحد، ولا الملائكة الذين في السماء ولا الابن إلا الآب. عاد ألفونس دينيه إلى الإنجيل فأصابه بالصدمة ما قرأ فيه عن المسيح عليه السلام، حيث تسيء إليه الأناجيل فتظهره مرة بمظهر العاقل أمه كما في يوحنا 2:4، ثم تقدمه مرة أخرى بصورة الشخص الجافي الذي لا يتوانى عن لعن شجرة تين أتاها فلم يجد بها ثمرا. وتبلغ الرزية غايتها في قصة المرأة الكنعانية التي جاءت تستشفي لابنتها، فأسمعها المسيح بحسب الرواية الإنجيلية أسمعها أقسى العبارات العنصرية: لم أرسل إلا إلى خراف بيت إسرائيل الضالة، ليس حسنا أن يؤخذ خبز البنين ويطرح للكلاب. أوصلت الدراسة والبحث دينيه إلى نتيجة يلخصها أن الديانة الكاثوليكية لا تحتمل البحث والمناقشة، وقد أظهرت الأدلة العديدة، سواء أكانت أخلاقية أم تاريخية أم علمية أم لغوية أم دينية، أن الكاثوليكية ملأى بالأغلاط الواضحة. تلفت دينيه حوله فوجد الكثيرين من الحيارى من أبناء جنسه قد وجدوا ضالتهم في الإسلام فاعتنقوه، ومنهم اللورد هيدلي الذي يقول: إنني أعتقد أن هناك آلافا من الرجال والنساء أيضا مسلمون قلبا، ولكن خوف الانتقاد والرغبة في الابتعاد عن التعب الناشئ عن التغيير تآمرا على منعهم من إظهار معتقداتهم. وقع بين يديه ذات مرة المجلة الإسلامية، وهي مجلة شهرية يصدرها مسلمون أوروبيون، فقلب صفحاتها متمعنا في مقال عنوانه: لماذا أسلم بعض الإنجليز وغيرهم من الأوروبيين؟ ويجيب كاتب المقال: لأن الأوروبيين يتلمسون عقيدة سهلة معقولة علمية في جوهرها، لأننا معاشر الإنجليز نتبجح بأننا أكثر أهل الأرض تشبثا بالعمل، نريد عقيدة تكون ملائمة لأحوال جميع الشعوب وعاداتهم وأعمالهم، نريد عقيدة دينية صحيحة يقف بها المخلوق أمام الخالق بدون أن يكون بينهما وسيط. تساءل ألفونس دينيه إن كان الحق في الإسلام كما يزعم صاحب المقال، ثم حمل حقيبته في عام 1884 ميلادي
ميمما شطر الجزائر والمغرب العربي، فتنقل بين مدائنها وتحدث وناقش أهلها متأملا في معايشهم ودينهم، فاكتشف بطلان ما زعمه المستشرقون حول الإسلام. فالعقيدة المحمدية والكلام لدينه، فالعقيدة المحمدية لا تقف عقبة في سبيل التفكير كما كان يروج الكثير من المستشرقين، فمن الممكن أن يكون المرء صحيح الإسلام وفي الوقت نفسه يكون حر التفكير. أحب ديني الجزائر وأهلها وأعجب بدينها، واستوطن مدينة بوسعادة منذ 1905 ميلادي، وفيها أعمل ذهنه في إجراء المقارنات بين الإسلام والمسيحية، واستطاع تسجيل مفارقات مهمة، منها أن النصرانية لا تستنكف عن تصوير الله تبارك وتعالى على جدران كنائسها، بينما لا يجرؤ مسلم على نحت أو رسم صورة لله الأحد الله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ومنها أن الإسلام هو دين العلم والحضارة، وأعجبه قول المسيو كازونفا: نبي الإسلام هو القائل بأن فضل العلم خير من فضل العبادة. فأي رئيس ديني كبير أو أي قس من القساوسة العظام كانت له الجرأة أن يقول مثل هذا القول القوي الفاصل المتين؟ وقد شكلت هذه الكلمات النبوية منطلقا لحضارة المسلمين التي ينقل دينيه نماذج من إبداعها في فنون العمارة والرياضيات والفلك والجغرافيا والطب والجراحة، وهي علوم استقت منها أوروبا في فجر انطلاقتها، وقد أدهشت كل تلك العجائب عقول أوروبا حتى في أعنف أيام عدائها للإسلام. ومما أدهش دينيه في حضارة المسلمين ما رآه من قيم الفروسية عند المسلمين، فبينما كان الغرب يتغنى بفروسية سان لويس، فإن العالم بارتلمي سانت هيلر يقول في كتابه الشرقيون وعقائدهم: العرب هم الذين يرجع إليهم الفضل على سادات أوروبا وفرسانها في القرون الوسطى في تعديل عاداتهم الخشنة وتلطيفها، ثم تعليمهم رقة العاطفة وتهذيب نفوسهم والرفعة بها إلى حيث الإنسانية والنبل. ويضرب دينيه مثلا لذلك الخلق الرفيع بما صنعه والي قرطبة في عام 1139 ميلادي حين حاصر طليطلة، فأرسلت إليه الملك بيرنجير أن ليس من المروءة والفروسية أن يحارب الفارس النبيل امرأة، فرجع الأمير الأندلسي إلى قرطبة وكف عنها ليكون وأبناء حضارته أساتذة أوروبا في الخلق النبيل. فيصرخ متألما لهذا القس ميشون في كتابه سياحة دينية في المشرق: إنه لمن المحزن بالنسبة إلى الدول المسيحية أن يكون المسلمون هم الذين علموها مبادئ التسامح الديني الذي هو الناموس الأكبر للرحمة والإحسان بين الأمم. رحلة البحث وصلت إلى محطتها الأخيرة في عام 1913 ميلادي، حين أعلن الفونس دينيه إسلامه في مدينة الجزائر في حفل بهي حضره مفتي الجزائر وتسمى بناصر الدين، وقال: لم يكن اعتناق الإسلام وليد الصدفة، بل عن دراية تامة ودراسة تاريخية عميقة طويلة الأمد لجميع الديانات. لقد عرفت الإسلام فأحسست بانجذاب نحوه وميل إليه، فدرسته في كتاب الله فوجدته هداية لعموم البشر، ووجدت فيه ما يكفل خير الإنسان روحيا وماديا، فاعتقدت أنه أقوم الأديان لعبادة الله واتخذته دينا. ناصر الدين اسم على مسمى، فبعد إسلامه كتب ناصر الدين دينيه مجموعة من الكتب الرائعة التي تذب عن الإسلام وتنصره، وفي طليعتها كتابه محمد رسول الله، وقد كتبه بعد 2 من إسلامه، وفضح فيه طرائق المستشرقين في التأليف وزيف دعواهم في الحياد الموضوعي. فالصرح الذي شيده المستشرقون والكلام لدينيه، الصرح الذي شيده المستشرقون في سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم إنما هو صرح من الورق
قد أقيم على شفا جرف هار. لذا أعرض ناصر الدين عن كتاباتهم فيقول: لن يجد القارئ بين دفتي هذا السفر شيئا من تلك المذاهب الغربية الغالية التي تعمل على هدم السنة، والتي شغف بها حبا أولئك المستشرقون المعاصرون بما لهم من غرام بكل ما هو بدع من الرأي أو غريب، على أن تلك المبتدعات قد أتاحت لنا أن نكشف عن أنها كانت أحيانا وليدة كراهية شديدة للإسلام يصعب التوفيق بينها وبين العلم، ولا تليق بعصرنا هذا. لقد كشف ناصر الدين دينيه عن سر الفيروس الذي يعطب أقلاب المستشرقين ويصيبها بجنون القلم، فهم يؤمنون بمنهج العكس. يأتي المستشرق إلى أوثق الأخبار وأصدق الأنباء فيقلبها متعمدا إلى عكسها، وكلما كان الخبر أوثق بدت قوية جامحة الرغبة في البراعة في ذلك، معتمدا على مبدأ يقول إن البشر يعملون على كتمان عيوبهم والظهور بنقيضها. وضرب دينيه أمثلة لذلك المنطق المقلوب بما صنعه المستشرق البلجيكي هنري لانس، الذي وصف النبي صلى الله عليه وسلم في كتابه الآثم هل كان محمد صادقا، وصفه بأنه عليه الصلاة والسلام كان أكولا، عكسا لما جاء في السنة عن زهد النبي صلى الله عليه وسلم وطول جوعه وكثرة صيامه وقلة الطعام في بيته، وذلك تنفيذا لهذا المبدأ المقلوب. وكذلك لم يستحي لامانس من وصفه صلى الله عليه وسلم بأنه نؤوم، أي كثير النوم، وفق فهمه المعكوس لقوله تعالى إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، وعكسا لما جاء في سيرته عليه الصلاة والسلام من تورم قدميه لطول القيام. وفي مقابل هذا فإن المنصفين من المستشرقين سجلوا شهادات مضادة، منها قول المؤرخ الشهير غوستاف لوبون: إذا كانت قيمة الرجال تقدر بعظمة أعمالهم فإنه يكون من المستطاع أن تقول إن محمدا عليه الصلاة والسلام إن محمدا كان من أعظم الشخصيات التي عرفها التاريخ. كما ألف ناصر الدين دينيه في الفكر والدين كتابه أشعة خاصة بنور الإسلام، وفيه شرح مسهب لما أعجبه في الإسلام، وألف كتابه الشرق كما يراه الغرب، وألف كتابه محمد رسول الله، وكتابه في الرد على لامانس إنك في واد ونحن في واد، ثم كتب قبل وفاته بشهور كتابه الرائع الحج إلى بيت الله الحرام. وقبل أن تغيب شمس الأسبوع الأخير من عام 1929 ميلادي توفي ناصر الدين دينيه في مرسيليا الفرنسية، ونقل جثمانه إلى الجزائر ليدفن في بوسعادة إنفاذا لوصيته رحمه الله، وفيها يجب أن تشيع جنازتي طبقا للتعاليم الإسلامية، لأنني اعتنقت الإسلام بكل إخلاص منذ عدة سنوات، وكرست كل منجزاتي ومجهوداتي لتمجيد الإسلام. يجب أن تدفن جثتي في المقبرة الإسلامية بمدينة بوسعادة التي أنجزت فيها القسم الأعظم من لوحاتي. رحم الله دينيه، فقد نصر الدين بحق، وأسأل الله عز وجل أن يكتب هذا في ميزان حسناته. وإلى لقاء يتجدد بإذن الله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.